السلام عليكم أعزائي التلاميذ، بالخصوص تلاميذ ديال الجدع مشترك علمي. وبالنسبة لهاد الشرح هذا غيستافدو منو أيضا حتى التلاميذ ديال السنة أولى بكالوريا علوم، وكذلك الثانية بكالوريا. وهاد الفيديو هذا مخصص لهاد العلاقات المثلثية. هاد العلاقات كيفاش كنجبدوهم انطلاقا من الدائرة المثلثية. يعني كثير من التلاميذ كيوحل في ضبط هاد العلاقات. يمكن دابا طريقة سهلة وبسيطة انطلاقا من الدائرة المثلثية تجبد جميع هاد العلاقات، ولا داعي باش كل مرة تحفظ هاد العلاقات. يلا نبداو بالعلاقة الأولى. كوس إكس زائد دو كا بي اللي كتساوي كوس إكس. إذا ندوزو للدائرة المثلثية. إذا ناخدو النقطة M ذات الأفصول المنحنى الرئيسي إكس. ألوغ إلا درنا الإسقاط على لاكس دي زابسيس يعني محور الأفاصيل، فهذا كيعني بغينا نحسبو الصورة ديال كوس ديال هاديك الأفصول. إلا درنا الإسقاط على محور الأراتب، فهذا يعني أننا بغينا نحسبو الصورة ديال السينوس. دونك لي كوسينوس كنقراوهم هنا، لي سينوس كنقراوهم هنا. ألوغ أشنو بغينا حنايا؟ بغينا كوس إكس زائد دو كا بي. ألوغ اش كدير؟ نتابعو دو كا بي اش كتعني؟ دورة. ولكن عندي هاد هذا اللي هو كا ابارتيان زد، يعني عدد الدورات. كا ابارتيان زد ممكن يكون جوج، ثلاثة، ناقص جوج، ناقص ثلاثة، ناقص أربعة. إلا عندنا دابا النقطة هنايا، هنا دابا الدورة سواء في اتجاه الموجب، اش غنرجع تمام لهنا نفس المكان. ألوغ مثلا دورة وحدة هادي، جوج دورات، الدورة الثانية. افترض كاع درنا بالعكس، دورة اتجاه السالب، غادي نرجع لنفس البلاصة ديالي. دونك الكوسينوس ديالها غيبقى هو الكوس ديال إكس، ها هي، والسينوس ديالها إكس بلس دو كابي غيبقى بنفس السينوس. دونك ديريكتومون نقولو هادي كوس إكس بلس دو كابي راه كتساوي كوس سينوس إكس بلس دو كابي تساوي سينوس. ندوزو لكوس إكس بلس بي والسينوس إكس بلس بي. يلا دايما نخدمو بهاد النقطة يوصل إلى إكس. شو تعني إكس بلس بي؟ هاك يعني نصف دورة إكس بلس بي اتجاه الموجب. هاي غتجينا هنايا، واضح؟ دونك إلا درنا الإسقاط، أجي الإسقاط هنا، نتابعو هاد القيمة هادي. بالنسبة للزاوية غتكون كوس ديال إكس بلس بي إسقاط على لاكس دي زابسيس هو هذا، هنا غتاخد هاد البلاصة، إسقاط على محور الأراتب تاخد لينا هاد القيمة هادي بدلالة الكوس ديال إكس والسينوس ديال إكس. ردو البال، تخي فاسيل. دونك إلا درنا الإسقاط على لاكس دي زابسيس محور الأراتب محور الأفاصيل تعطينا هاد القيمة هادي. وهاد القيمة شناهي بالمقارنة مع هاد القيمة هادي؟ هي لوبوزي، يعني موان الكوس ديال إكس. وإلا درنا الإسقاط على محور الأراتب تجي هنايا، وهاد القيمة هاد المسافة هادي هي هادي. دونك هي الموان ديال سينوس إكس. هاهي كوس إكس بلس بي كيساوي موان كوس إكس، سينوس إكس بلس بي كيساوي موان سينوس إكس. كتجينا هنا في هداك الربع السالب اللي كنديرو الإسقاط على لاكس دي زابسيس ولا لاكس دي زوردوني، كيجينا في داك الربع السالب. هادي بالنسبة لإكس زايد بي. ندوزو لبي موان إكس.
ردوا البال، حنا خصنا موان إكس. ألوغ دائما في نفس الشكل ناخدو ام إكس، هادي القيمة ديالها يعني الأفصول ديالها إكس. المقابل ديالها تيجينا ساهل، اللي هو كنديرو سيمتريك، يعني تماثل محوري بالنسبة للاكس دي زابسيس. غتجينا هنايا دونك هادي هي ام موان إكس. ام موان إكس غادي نزيدها تاني واحد نصف دورة بي، نصف دورة نصف دورة غتجيني هنايا، دونك ها هي ام بي موان إكس. دونك غنديرو الإسقاط على لاكس كيما العادة، لاكس دي زابسيس يعني على الكوسينوس. اش غتعطيني؟ دونك شوفو مزيان هاد المسافة هادي من هنا لهنا، دونك الإسقاط جا في يعني في الجهة السالبة ديال لي كوس، يعني موان، ولكن هاد القيمة هي نفسها هادي، وهادي هي الكوسينوس ديال إكس. دونك غادي نقولو موان كوس إكس، هي موان كوس إكس. بالنسبة للسينوس غنديرو الإسقاط على لاكس ديزوردوني. فاش غنديرو الإسقاط غتجينا هنايا ني في لابارتي بوزيتيف، دونك هي نفسها سينوس ديال إكس، هي سينوس بي موان إكس هي سينوس ديال إكس. دابا ندوزو لي زوطخ ريلاسيون. كوس إكس زائد بي على جوج، كوس إكس زائد بي على جوج. غتردو البال في هاد الحالات هادو، هادو الحالات المهم هادو بربعة. عندي إكس ياك، غادي نزيد ليه بي على جوج، بي على جوج كتعني ربع دائرة، يعني غتاخد مثلا مثلث، غترسم هاد القطعة دي، غادي تاخد مثلث غتجيك هنايا، يعني هاد الزاوية كتزيد ليها واحد الربع ديال الدائرة غتجيك هنايا. دونك غندير الإسقاط، ها الإسقاط على السينوس ها الكوسينوس. هنا غتردو لي معايا البال، دابا هاد الزاوية هادي هي نفسها هاد الزاوية، دونك الإسقاط فاش غادي ندير الإسقاط غتعطيني هاد المسافة هادي. اش كتمثل هاد المسافة؟ الكوسينوس. هاد المسافة كتمثل الكوسينوس، قلنا هادي هي هادي. دونك فاش غادي ندير الإسقاط على لاكس دي زابسيس اللي بغيت نحسب به الكوسينوس، خرجت لي هاد المسافة كتساوي هاد المسافة. وشنا هي هاد المسافة؟ إلا درنا الإسقاط ديال هاد الأفصول إكس على لاكس دي هي السينوس. دونك موان كوس ديال ما خصنا نديرو الموان، لأن هذا جانا سالب وهاد القيمة هنايا موجبة، دونك غادي نضربو في الموان. دونك الكوسينوس ديال إكس بلس بي على جوج كيساوي الموان في هاد السينوس ديال إكس، يعني هادي هي هادي، معنا هادي سالبة وهادي موجبة، دونك خصني نضرب في الموان. هاهي كوس إكس زائد بي على جوج كتساوي موان سينوس إكس. بالنسبة للسينوس تاني نفس الزاوية، يعني نفس الأفصول عفوا. إكس بلس بي على جوج، إكس زائد بي على جوج. إلا درنا الإسقاط غنجي هنايا كومسا، لاحظ جيدا هاد القيمة هادي، هاد القيمة هادي هي هادي. ديجا هنا عندنا بوزيتيف وهادي بوزيتيف، دونك السينوس ديال إكس بي سور دو كيساوي الكوسينوس ديال إكس. هاهي سينوس إكس بلس بي على جوج كيساوي الكوس ديال إكس. ندوزو للأخرى، كوس إكس موان بي على جوج. دونك إكس هاهي ديالها موان بي سور دو، يعني غادي نقصو، غادي نمشيو لاتجاه السالب واحد الربع، غادي نقصو واحد الربع. بنفس الطريقة غتجينا هنايا هي ام إكس موان بي سور دو. بيان، دونك غادي نديرو إسقاط، نديرو إسقاط هكا، إسقاط هكذا. دونك إلا درنا الإسقاط لاحظوا جيدا، دابا هاد الزاوية هادي هي نفسها هاد الزاوية هادي، انتبهوا حيت داير خطوط متقطعة باش ما تكونش الدائرة يعني فيها الخطوط بزاف. دونك عندي هاد المثلث هذا، شفتوه ياك؟ فوالا هاد الزاوية هي هادي.
دونك الكوس ديال هاد الزاوية هو ديال بي هو الكوس ديال هادي اللي هو شنو غيكون هو قلنا درنا الاسقاط غادي يعطينا هذا. دونك فاش غادي نديرو الاسقاط ديال هذا على لاكس غادي يعطيني هاد القيمة هادي، غادي يعطيني عفوا هاد القيمة كوس اكس موان بي سور دو. هادي هي هادي يعني السينوس. دونك كوس بي موان اكس موان بي سور دو هو السينوس ديال اكس، يعني هاد القيمة هادي السينوس ديال اكس. في حين إلا درت الإسقاط على سينوس يعني هاد القيمة هادي غادي يعطيني موان، حيت جات في الجهة السالبة، غادي يعطيني موان الكوس ديال إكس، موان الكوس ديال إكس. بالنسبة للكوس بي موان إكس هادي إلا رديتو البال هادي بالمقارنة مع هادي غير عملنا بناقص، بحال شدينا دابا هادي وعملنا بناقص، وديجا كاين واحد العلاقة كتقول أن كوس ديال موان إكس كتعطينا كوس إكس على قبال الكوس هي دالة زوجية، والسينوس ديال موان إكس هي موان سينوس ديال إكس، لأن السينوس دالة فردية. دونك هانتوما دابا فاش غادي نعمل بناقص هذاك ناقص ما غاديش، فاش غادي يكون الكوس غادي يمشي، غادي يبقى ليا بي على 2 ناقص اكس. دونك غتبقى نفس القيمه سينوس اكس هي سينوس اكس، لكن في السينوس فاش غنعمل بالموان هذاك الموان غيخرج، واضح؟ مع غادي يخرج غادي يلقى ديجا موان كوس اكس، فاش غادي نضربو تاني في الموان غادي يولي كوس اكس. دونك هذه هي الطريقه باش كنجبدو هاد لي غولاسيون ابارتيغ ديال هاد لو سيركل تريغونوميتري. شكرا، إلى اللقاء.